بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. نحن كتيبة المجاهدين المرابطة في صلاح الدين في مدينة حلب الشهباء نعلن انضمامنا إلى لواء حلب الشهباء لتحرير الوطن من أيدي المحتلين من آل الأسد المجرمة، ودعم أهلنا في سوريا عامة وفي حلب خاصة، وما النصر إلا من عند الله العزيز القدير. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير!